السلام البنات، ونهاركم سعيد ومبروك بإذن الرحمن. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. وتحية لكل وحدة فيكم، يعني تحية خاصة من قلبي لكل وحدة. ليسونسيال كنت نقرا في التعليق تاع ام دودي، ضحكتني، بعت لها واحد الميساج ورجعت لي، يعني فريمون يعني بنات ما شاء الله، يعني فريمون واحد في اليوتيوب يتعرف على هكا عباد، ويعني فريمون يعني يشرفوا. يقول لك دائما في الدنيا هذه تكسب انسان خير من تكسب مال. يعني معرفه الناس كنوز، يعني فريمون يعني ربي يحفظكم كامل كامل البنات اللي راهم يتبعوا فيا، يعني هما قلال بصح يفرحوني، ميم يكتبوا لي زوج، يعني والله نفرح بزاف بزاف. ربي يفرحهم كامل كامل، يعني حباباتي تاع الصح، يعني فريمون هذو يعني ما ماني ما نعرفهمش بصح صح عادوا صحاباتي وبناتي وكل شيء كل شيء كل شيء. ربي يحفظكم كامل. اليوم البنات جيت بزاف، يعني اونفان يطلبوا تاع التجاعيد، يعني باش تكون الفايده تاعهم يعني كل. كان انا درت يعني ماسكات في القناه، يعني روحوا شوفوهم، يعني قمه، يعني نقولها لكم جربوا البنات هاد اللي نديرهم لكم انايا في القناه، ورجعوا لي بالخبر. يعني ما نديرش انا حاجه ما فيهاش فايده بربي ان شاء الله. يعني فايده البنات كل، يعني تلقاوها في حياتكم. ونقول لكم انا هذه الوقايه تبدا من الصغر، مش حتى نوصلوا. كاينين يعني بنات تاع 25 سنه 20 سنه تلقاي فيهم تجاعيد، تلقى من قله باغ ما يعرفوش كيفاه يتمشاو مع لابو تاعهم. يعني هي حاجه ما فيها والو. نرطبوا وجهنا دائما كيما نقول لكم البنات، يعني نديروا ليدغاطاسيون على واه داروا لي كريم والزيوت. البنات خي زيت زيتون كي معايا زيد اونفان الصغير، اونفان يديروا له لابو تاعو وكل جسمه كل بالزيت زيتونه. وخيشتو كيفاه زيت زيتونه المباركه، زيت مباركه يعني فريمون في القمه، وفيها بزاف لا فيتامين او اللي رايحين نهضروا عليها اليوم. يعني وسمحوا لي لا فيديو تاع اليوم تكون يعني شويه طويله، بصح راح نهضر لكم على لا فيتامين او اللي يعني اونفان يعني هي معجزه لكل شيء، سورتو لابو. البنات فيها فوائد كبيره. ودوك نقول لكم سمحوا لي، قلت لكم درت ماسكات في القناه. والبنات بزاف هذه اونفان الاستاذه اللي نعرفها يعني بيان، يعني هي صغيره في العمر، وقالت لكم درت يعني درت تالمون درت ريجيم، تكون هكاك في 30 سنه ولا درت ريجيم وعندها الولاد. يعني درت ريجيم وبانوا التجاعيد في وجهها. يعني راني نقول لكم يعني هاد لي بريسك 3 ماسك، يعني اللي ديروهم للتجاعيد يصفى الوجه، يعني بصح ديروا بالمداومه، ما ديروش كيما انا. داوموا البنات، يعني ديروا بليزيور هكا شاك جور كل يوم، اكيد راحين تلقاو نتيجه. دوك نديرهم لكم في مع التعليق باش تلقاوهم، غير كي تلقاو كتيبه زرقاء هكا ديروا عليها برك بصبعكم وهي تخرج لكم لا فيديو. دونك نهضروا شويه على فيتامين او هذه. شفتوا التسبغات من الشمس، حنايا بزاف نقعدوا ما نتولهوش، تكون بقعه صغيره ما تبانش ميكروسكوبيك تشوفيها بالميكروسكوب، بصح افورس حنايا نقعدوا للشمس ما يهمناش. نقولوا الشمس فيها لا فيتامين دي، هي اللي درنا العظم، وهي بصح باغ كونطخ يعني نديروا ظهرنا رجلينا بصح باش نقابلوا الشمس طول الطون، يعني هي مش مليحه. يعني كي تعود الفرط هذيك في التسبغ افورس نديروا مع الشمس تكباروا هذوك البقع، ويوليو وجهنا كله مدكن من الشمس. دونك يكثروا يعني في هذه يسميوها لا ميلانين، هي اللي تعطينا البقع هذيك البنيه. دونك لا فيتامين او راح تنحيها وتعالج السيكاتريس تاع حب الشباب، يعني البنات يعني اللي عنده حب الشباب. درك نقول لكم كيفاه تخفف ثاني من جفاف كعدو سورتو في الشتاء. لي لافغ الشفتين تاعنا يديروا، واصلها هي الوقايه من تجاعيد الوجه. يعني البنات انا قلت لكم من 15 15 سنه 16 نبداو نقولوا نولهوا بناتنا باش يديروا هذا، باش ما يلقاوش يعني في لافنير ما يلقاوش مشكل مع التجاعيد، وما يحوسوش على كريم باهظه الثمن اوليو باش ينفستيوها في حاجه اللي تفيدهم، يروحوا يشريوا لي ماسك ويضروا يحوسوا على هاد الحوايج اللي تبان لي انايا سما فمش ما عندهم حتى معنى، بصح شويه يديو غير الدراهم.
دونك ونقولوا لهم لازم يرطبوا وجوههم. هذه ثاني لا فيتامين او يعني ترطبوا بمعنى الكلمه. يعني كي نديروه دوك نقول لكم كيفاه ديروه. كي يعود عندنا جرح باغ اكزومبل في وجهنا ولا بالتلمم الحبوب وهذاك في ساعه كي نديروا هذا لا فيتامين او يلتئم الجرح نتاعنا. باغ اكزومبل كاينين اللي عندهم هذيك الحموريه ويحكوا باغ اكزومبل وجههم ولا تظهر لهم حاجه يضلوا نهار طول ما يحكوا في باغ اكزومبل كي تعود عندنا الحساسيه نديروا هاد لا فيتامين او هذه بربي ان شاء الله راح تفيدكم. انسي كما قلت لكم دلكم الوقايه من هذاك كي الشمس تحرك لابو تاعكم. البنات دوك نقول لكم كيفيه الاستعمال واللي قلنا عليهم كيفاه ديروا لهم. وسورتو البنات هذه نديروها هذا فيتامين او نديروها في الليل باش تستنفع مليح بها لابو الحوايج اللي راح نقولوا عليهم. وكاين بزاف انواع تاع لا فيتامين او اللي كاينه في الكوميرس هنا، كاينه في في الحوانت في بارتو واش نلقاو في لا فارماسي. انا دوك نقول نعتهم لكم و جو بريفير هذه اللي في مخدومه يعني في تباع في لا فارماسي. راك نشوفوا فيها تاع 100 ملغ لا كابسول، يعني الوحده فيها 100 ملغ وتتباع لو بري تاعها ب 22,000، يعني مش غاليه وتنفعكم بزاف. يعني انا ننصحكم ديروا هذه البنات لي كابسول تاعها هم كيما راكم تشوفوا صغار. يعني باغ اكزومبل كي تبغيو ديروا وجهكم ديروا نتاع 400 ملغ، يعني هي اللي تنفع وجهكم. ستادير نهزوا 4 كابسولات من هذا اللي راكم تشوفوا فيهم لا بلاك هذه. وكيفاه يعني باش بوغ اكسترير هذاك الزيت نتاعها نديروها في شويه ما بارد جوست هكا نخليوها هكا اون انكلوند، يعني رمش تعين راح تطرى شويه نديروا فيها يعني ابره ولا باش تخرجوا اكسترير هذاك الزيت. تعصروا هذاك الزيت تاعكم تحطوه في الكف تاع يدكم ولا في ليسونسيال ديروا في الكف خير باش ما تروحش وكل اونفا يديه السحن هذاك ولا رايحين ديروا في الكف ديروا 4 وديروا باغ اكزومبل الزيت لا بغيتو ديروه وحده. دونك نقول لكم كيفاه ديروه هكاك وحده نورمال. بغيتو باش تستفاد منه بزاف تزيدوا له شويه قطرات من ماء الورد. وكاين البنات هذا كما راكم تشوفوا سكين اويل، هذه لا فيتامين او. هذا الزيت يبعد الزيت مخفف ومخدوم يبعد تاع الكوسميتيك، يعني مشري منه مش قادرين ما تلقاوش هنا، يعني اللي عنده يشري منه يجيبوا له. وكان لي كابسول هذو هم كاينين هنايا. دونك البنات يعني انا جو بريفير هذا ولا هذا تاع هذو هما، يعني يبانوا لي ملاح، يعني ملاح مش يبانوا لي ملاح. البنات يعني باش نقول لكم دوكا العلاجات اللي راح نديروها هنايا هذوك الهالات السوداء. ديروا باغ اكزومبل كيما حنا نقولوا ديروا زوج منا ولا قادرين ديروا وحده وتخلطوا معاها شويه زيت اللوز وديروا على لي ساغن هكا بان موفمون ليجيرمون، يعني ما تديروش على عينيكم بزاف تماسيو بشويه برك ان بتي ماساج خفيف ديروا لعينيكم وتباتوا به باش تنحيو هذه الهالات السوداء هذه وديروها كل ليله شاك نوي. كي نقول لكم كل ليله بيان سور تخليوها والصباح بيان سور باش تغسلوها باش نستفادوا مليح من هذا الزيت هذه يعني اللي فيها فايده كبيره. يعني اللي عنده شوارب كاينين اللي شواربهم يدقشروا بزاف، يعني هذه ثاني ديري اون كابسول يعني في وحده ديريها على لي لافغ تاعك شوارب مليح طماسي وتخليها توت لا نوي، يعني ليله كامله. باش ديري ثاني اون كريم هيدراتونت اللي تستفادي منها بزاف البنات. وهذه قلنا اللي يحوسوا على التجاعيد، هذه تقضي على التجاعيد. لا كريم تاعك اللي ديريها كريم دو هذيك الكريمه تاع الليل اللي ديريها في الليل ولا زيت ولا تزيدي له شويه واحد 4 كابسول ولا 5 ولا 6 من هذو تزيديهم في لا كريم تاعك تخلطيها مليح وتعودي ديري في الليل. هذه باغ اكزومبل ديري في ان فلاكون للشفارك وش اونفان لي سيل ولي سورسيل الحواجب والشفار تخلطي معهم زيت الخروع. اكيد راح يكبروا يطولوا ويخشانوا تعود مليحه الشعرات تاعهم تبان ماهيش رقيقه. يعني نتمنى هاد البنات الوصفات يفيدوكم. راني طولت في لا فيديو بيان سور بوغ يعني فوز اكسبليكي كيفاه ديروها وتستفادوا منها. ودرك ندلكم
الروابط نتاع اونفا نتاع لي غيد والماسكات، يعني فريمون اللي جربتهم وقمه قمه قمه، ما عندي ما نقول. ميم لي فيديو اللي درتهم الكل راح نستفادوا منهم، ونتمنى لكم نهار سعيد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.